حاجه حادقه يا ولاد، ازاي بتوحم ولا ايه؟ نفسي اكل رنجه وفسيخ. انا ما باكلش الفسيخ، بس اختي حبيبتني فيه عشان هي كانت بتعمله وتبعته لي. انا نفسي دلوقتي هزورك من 4 الفجر، انا نفسي اكل رنجه وفسيخ، مش عارفه اعمل ايه، عايزه اكل اي حاجه حادقه وحراقه، ما اعرفش شكلي حامل وبتوحم ليه. المهم يا امارات بقى ايه، طبعا ما فيش حد يجيب لي رنجه والكلام ده دلوقتي، فانا هعمل ايه دلوقتي؟ بعمل بقى ايه، بحمر بطاطس، وهعمل بقى عندي تونه هعملها بالبصل زي ما انتم شايفين كده، محضره البصل والفلفل، وهنعمل مع بعض ايه التونه بالبصل، وممكن نعمل جبنه قديمه معاها، اي حاجه بقى حادقه يا ولاد، اي حاجه حادقه وخلاص. نفسنا في اي حاجه حادقه، هاتولي اي حاجه حادقه، مش قد حاجه حادقه وحراقه. طب دلوقتي بقى احنا معانا بقى مقطعه بصل صغنن، تمام، معلش